الحقيقة الدولة ما بخلت علينا بشي سيد الرئيس، الله يعطيها العافية. ما ضليت معهم لأنه تأكدت إنه مانن كبار. إجا لعندي مراد علمدار وقال يمكن يولد ولد بدون أب، بس ما رح يولد بدون أم. نحن إلنا أم وحدة وهي الوطن. إذا بتسألوني ندمان لأنك بتحب أمك، بقلكن أنا بقطع الإيد اللي بتنمد عليها وبقطع لساني اللي بيحكي عنها، وما رح أندم أبدا. حبيبي. يا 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 يا. شو هالميماتي هذا؟ وقلت بدك تعك لك يعني. قلت ما رح أو ميماتي. الأهم بهي الشخصية شو؟ شو الأهم بهي الشخصية؟ تفضل. هو لأنه متنوع. الكاتب كاتبه بحب. هو جلف وقاسي، جلف وقاسي، بس شو حقاني. يعني بيشتغل الأمور على أصولها. يعني هو مثلا ضد الممنوعات، ضد المخدرات. آدمي زيادة على اللزوم. ايه هلا.